أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر. ألهاكم التكاثر. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. كلا سوف تعلمون. كلا سوف تعلمون. ثم كلا ثم كلا ثم كلا سوف تعلمون. سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين. علم اليقين. علم اليقين. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. لترون الجحيم. لترون الجحيم. ثم لترونها. ثم لترونها عين اليقين. عين اليقين. عين اليقين. ثم لتسألن. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. عن النعيم. يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر.
التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله.